توحشتوني توحشتوني. Désolée والله، بالكم ملي جيت لدار جدي البارح تلهينا بنات خالاتي، خالاتي، ولاد خوالي. Déjà تامنوا لي كيف مازال ما رقدتش، مازال ما غمضتش عينيا. هاني يا ربي واحد الساعة هكاك وعاودت نوض. ورينا تاع سليم. احبابي شوفوا، دوك نحط لكم فيديو درت لهم واحد الفيتر، تهبلوا تهبلوا بالضحك. شوفوا تبعوا، ما تنخلعوش برك في الضحكة تاع بنت خالتي، parce que بنت خالتي على جالها انا رايحين نتحاوزوا كامل منا كاع. جيتوا تحكموني ارواح واشن. حطيتيها مع انستغرام ولا ارواح. على جيتوا تحكموني، كشتوني في الانستغرام ومن بعد شوفوا روحكم. صح حاولتي تحط لنا شي وجه حق وجهيكم مسكين غير رفيق. طال طال.